شوربه بالبرغل واللحمه والكرفس، لحمه مفرومه، برغل منقوع، مرق وبقدونس وكرفس وتوم وجزر وكوسه وكرات وطماطم وبصل، ملح وفلفل وزبده ونعناع ناشف. دي الزبده بتاعتي، وده البصل، وده البقدونس الكرفس والكرات والتوم مع بعضهم الثلاثه. بنساهم. وادي مكعب مرق معاهم، شويه النعناع الجافين. هنعمل حبه شوربه حلوه، هنطحن، مش هنطحن لكن هننعمهم عشان يبقوا ماشيين مع البرغل واللحمه. مش عايز اقطعهم مكعبات. شويه زيت زيتون صغيرين، وزيت الزيتون ده علاج. بس لا ولا الا حب. ادي اللحمه بتاعتي اهو يا اخ، حبه ملح، حبه فلفل، وادي حبه البرغل، شويه ميه. نعمل بقى حبه السلطه، اهم حاجه حبه حمص اللي ايه كانوا في السلطه، حطيته من هنا.